يلا بقى عشاق المكرونة بالسجق يجمعوا هنا. هنعمل النهاردة أحلى وجبة. هنعمل مكرونة بالسجق بطريقة جديدة جدا، بطريقة بسيطة في حلة واحدة. بجد هتاكلوا صوابعكم وراها. يلا بينا نسمي ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. أول حاجة بنحط حلة على النار، ما بنحطش فيها أي مادة دهنية، بننزل بالسجق كده على طول لأنه بينزل المادة الدهنية اللي فيه. بنقلبه كده تقلبتين لغاية ما لونه يبدأ يتغير. ما عندي بصلتين هنا متوسطين، قطعتهم كده شرايح زي ما انتوا شايفين، وننزل بيهم كده على السجق. تمام. هقلب في البصل كده لغاية ما لونه يدبل. مقطعة برضو فلفلتين، لو انت عايزة تحطي فلفل سبايسي حطي، لكن انا حاطة فلفل عادي. مقطعهم قطع صغيرة كده، هنزل بيهم على البصل والسجق، وبرضو ابتدي اقلب كده تاني بالشكل ده كده. عندي برضو طماطميتين، دي كل الحاجات اللي احنا هنضيفها على السجق. طماطميتين برضو حجمهم متوسط، مقطعهم قطع صغيرة خالص بالشكل ده كده. هنبدأ نقلب. بعد ما قلبتهم تقلبتين كده، نزلت بمعلقتين من الصلصة اللي هي المعبقة، وهقلب كده كله مع بعضه. في الوقت دوت على العين التانية بحط مية سخنة، علشان لما ننزل بالمكرونة نضيف مية سخنة. بس كده. نزلت بقى بكوباية من الصلصة مع الملح والفلفل وبهارات السجق، ونص معلقة من القرفة، بتدي طعمة حلوة قوي. بقلب تقلبتين كده، مجرد ما تبتدي تغلي والمية تسخن خالص، أنا عايزة مية تكون مغلية، هنزل بيها كده على السجق وعلى الخلطة اللي احنا عملناها كده مع بعض. بعد كده هننزل بيه المكرونة. شايفين المكرونة مش مسلوقة ولا أي حاجة، المكرونة سليمة زي ما هي. طبعا الكمية اللي انت حابة تشتغلي فيها أو اللي هي هتكفيكي اعمليها. بننزل كده بالمية لغاية ما بنغطي المية تكون مغلية زي ما قلتلكوا، وهنغطي بيها المكرونة. هنقلب كده كل الكلام ده مع بعضه، وهندوقها ونسيبها على النار. وكده حبايبي شكل المكرونة بعد ما سويناها خلاص على نار هادية استوت كده وبقت تمام. هنبتدي بقى نغرفها مع بعض بالشكل ده. شايفين مفلفلة ومش ملزقة ببعض زي العسل، زي ما انتوا شايفين كده. دي أسهل وصفة عملناها مع بعض. عملنا المكرونة بالسجق، وكانت وصفة سريعة سهلة، جاية من الشغل مستعجلة، فمفيش أسرع من كده. كده وصفتنا انتهت. أشوفكم بخير في وصفة جديدة. إلى اللقاء. باي باي.